بالجنازة هتافات تندد بقتل المتظاهرين والانقلاب العسكري، وتطالب بمحاسبة المسؤولين عما وصفوه بالمذابح ضد المحتجين. وكانت عائلة بلال قد قالت إن السلطات المصرية امتنعت عن إصدار تصريح بدفن بلال لأكثر من 24 ساعة. مفيش مؤسسة رئاسة دلوقتي اللي أنا أعترف بيها، مؤسسة الرئاسة هي الرئيس الشرعي، رئيس مرسي منتخب البلاد. الموجودين الآن هم منقضون على الشرعية وحتما يعني إلى زوال. لم يمنعه فقد أخيه برصاصة في القلب أن يكرر نفس الكلمات التي مات من أجلها أخوه، وأن يؤكد على استكمال الطريق ورفع الراية من بعده. بلال علي جابر طالب جامعي بالسنة الأولى في كلية الهندسة، حين خرج للتظاهر لم يكن يحمل سلاحا إلا حنجرته التي أزعجت الانقلابيين بهتافات تنادي بسقوط حكمهم، فقرروا أن يسكتوها وللأبد. نحسب بلال شهيدا ولا نزكيه على الله، والله كان حافظا للقرآن، كان يصلي فروضه في المسجد. قاتل بلال بحسب الصور ووفق شهود العيان هو أحد المسلحين في هذا المشهد. قد يرى كثيرون أن تحديده إذا بات سهلا، لكن الواقع وسياقات حوادث مشابهة يؤشر الاحتمال أن يظل مجرد فاعل مجهول. قتل بلال لم يخمد صوت الثورة في صدور أصحابه، ولم يتمكن من إسكات هتافاتهم. هذا ما ظهر جليا في تظاهرات عارمة لزملائه جابت حرم جامعة عين شمس. تظاهرات أكدت أن الرصاص لا يسكت صوت الغضب، بل على الأرجح يصب على ناره المزيد من الزيت.